يا ابني انا ظنيت بالشدة تفيني لعج كبرتي يا ابني وتباريني تسع شهور حملتك ما انا من ليال فرد صفحة ولا حمل الثجيل اشيل ومن جبتك وحقك بعد من الحال بليال الشات يا ما لجلجت عيني اخاف عليك يا ابن ومن فطمتك دام شايلتك علمتوني لوقت النوم نوم افرش واغطي نوم اهز واقوم الوني لك وليش الساعات خليني يا بزر الشياب يا ابن الطيب اجداده يا ابن مسهر عليك ما نعمن على وساده اخاف النوم يغلبني ولك عاده تفز بالليل ويدك لثد تجيني اخاف ايدك تمدها وموش وجهي عينيك اخاف اغطاك يوقع والبرد ياذيك اخاف الماء يا شربة يا حبيبي عليك اخاف اكل عليك الجوع ياذيني كنت احسب ايامك وانتظر زفتك ما كنت اضيل يا ابن الدهر غدار فتت جبدتي والقلب يلهب نار وحقك ما دريت الصار بي الصار حالي راح مني ومن يداويني رحمة الله على روح الشهيد الشيخ رضا قبل وفاته قبل شهادته باسبوع كان هناك ومجلس مسويه اخونا الشيخ ياسر وكنت اشوف الشيخ رضا من البكائين على الحسين واقعا يجهش بالبكاء من خلصنا قال لي شيخنا اذا انا نلت الشهادة اريدك تقرا على جنازتي هاي الابيات فزعة وشباب حيود وسباب فزعة وشباب حيود وسباب من ابو اليمة اخذ واطباع للدين صاروا مصدر اشعاع ولي ما ضاع بيها التعب ما ضاع بس اللي يخلي القلب متاع طيحت عمايمهم على القلب فزعة وشباب حيود وسبايع من ابو اليمة اخذ واطباع ما ضاع بيها التعب ما ضاع للدين صاروا مصدر اشعاع بس اللي يخلي القلب مرتاع طايحت عمايمهم على هيهات الملاك بعد هيهات يعود الغايب وهم يرجع المات قضاو قضاو ضليت بس اجذب الحسرات يا هالنفراك ومطر القلب طر والله المن يصير القلب ونه موفد عزيز الراح منه راحت عزاز ومشت عنا كل فرد منهم بدر جنة خويا
يا ما قبل قمنا وقعدنا يا ما قبل قمنا وقعدنا ويا ما تحاجينا وضحكنا ويا ما سوى بالزاد كلنا وهدوم فصلنا ولبسنا وعياد حلوة شلون شفنا يا ما تمر بينا ربعنا تالي الدهر عنهم بعدنا وبعد اعزاز القلب عادة الاب والام يتمنون ابنهم هو يدفنهم اما هم يدفنون وهم يشيلون جنازته يا ابن رتا وعايك رتك تهيل علي التراب او رتك تريد وحشة الغياب يا معاي وتبدى طولك وغاب يا ابن ردك النعش بيدك تشيلا وترام واللحد بيدك راحات المنية للذي مفقود راحات وبقيت اصفج على الطيبين وعزين راحت ليالي العزين هل ردن علي ابويا اللي عندهم فقيد الله يساعدهم اذا اجى العيد يقول اجى العيد واهل العيد غياب اجى العيد واهل العيد غياب وانا فكر لهم عيني عالباب عندي اعتاب عندي اعتاب اعتب عليهم عندي اعتاب شل فايدة وغطاهم تراب انا ابجي واريد تدللون يا ابن امي ذاك اليوم ام شهيد تمشي ورا جنازة ابنها تقول له يا ابني تعال وبس تعال وبس نخيتك يا العفتني يا الخذت كل شي بحياتي ما خذتني اسأل الله تعالى للشهيد السعيد الفقيد الشيخ رضا المياحي المغفرة والرحمة وعلو الدرجة نسأله تبارك وتعالى أن يحشره مع محمد وآل محمد وأن يلهم أهله وذويه الصبر والسلوان وأن يرحم جميع الشهداء من رجالات الحوزة ومن أبنائنا المقاتلين نسأل الله أن يحشرنا معهم يوم القيامة إلى تلك الأرواح الطاهرة أموات الحاضرين من مات على الإيمان إلى روح المرحومة ابنة شيخ ياسر الفاتحة مع